برهان وبيان في فرقان وحده لا شريك له وحده بوحدة موحدا بوحدة موحدا بوحدة وحيدا وأحدا بلا مدد وجدد ونصب ووصف في الكمال لا شريك له ولا نزير له ولا مثل له ولا مثال له ولا مضاري له ولا مناظر له ولا مكاظم له ثم نشهد أن سيدنا وسندنا مبيدنا مخدومنا معصومنا مقصودنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأكمل الخلق وأنور الخلق وأولى الخلق وأعلى الخلق وأبصر الخلق ولا جلد بلد ولد جسد رسو جزو نزو عصم له ولا خصم وصف عيب غاب بيت خصم له تبارك الله وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا